احسن شاي بمنطقة بغداد الجديدة، ابو سجاد ابو الشاي. اليوم ويانا ابراهيم، مرحبا ابراهيم. حبيبي، اهلا وسهلا. شنو عندك الشاي وشنو النوعيات والاسعار؟ والله عندنا شاي سيلاني درجه اولى، هذا متكون من اربع انواع الى خمس انواع. هذا احسن شاي درجه اولى. احسن شاي سيلاني مخلوط. قد سعره؟ هذا 10,000 دينار. شاي درجه اولى، خمس انواع الى ست انواع، مخلوط مجهزة وياه هيل. كلش حلو. عندنا هنا ثمانيه. شاي درجه اولى مخلوط همين من اربع انواع الى خمسه، وعندنا هنا هم بالهيل؟ هم بالهيل. سعره 8. 8. وعندنا هنا شاي اسود، لا هيل ولا عطر. شاي فقط. شاي اسود هذا 6000 دينار. اضافه الى عندنا هاي النوعيتين الناعمة شنو؟ عندنا هذا الشاي يصيح له مدعبل. العالم عبالها القهوه، بس هو شاي مدعبل درجه اولى سيلاني. بالضبط. اضافه الى عندنا شاي هم خلطات درجه اولى. تتكون من اربعة الى خمسة انواع، نخلط هاي خلطتنا يعني الخاصة بينا.